اهلا بكم في حلقه جديده من قناه تكتيكانو وتحليل القمه المصريه واللي فاز بها الاهلي 3-2. هنشوف مع بعض شكل فريقين الدفاع والهجومي، افكار كلا المدربين والمشاكل والثغرات الدفاعيه الموجوده، وكمان تحليل الاهداف بالاضافه للتعرف على نجوم المباراه. يلا بينا بسرعه علشان نشوف التفاصيل. الزمالك من غير كوره في الشوط الاول وخصوصا اول نصف ساعه كان بيوقف كتير في ملعب الاهلي للضغط على لاعبي الاهلي سواء المدافعين او حارس المرمى او حتى الاظهره ولاعبي الوسط لمنعهم من حريه الوقت والمساحه على الكره، وبالتالي بجبر لاعبي الاهلي على تشتيت الكرات ولعب كرات طوليه عديده. هنا حاله اولى، حاله تانية، حاله تالتة، حاله رابعه، حاله خمسه، وحاله 6 زي ما احنا شايفين. 7 من الزمالك في ملعب الاهلي. الزمالك بينقل منطقه افتكاك الكره للوسط وبالتالي بيحاول يعزل لاعبي وسط الاهلي عن المدافعين، كل لاعب مع لاعب امام حامل الكره. بالمقابل لعيبه الاهلي كانت بتتنازل عن الكره في ملعب الزمالك وبيقفوا في وسط الملعب للضغط على حامل الكره ورقابه خيارات التمرير كل لاعب من الاهلي مع لاعب من الزمالك. وبالتالي هنا حتى لو نزل اشرف بن شرقي ويوسف اوباما لمسانده فرجاني ساسي فهم دايما بيقعوا تحت كثافه عدديه ورقابه من لاعبي الاهلي، لذلك ده كان السبب الاكبر في تكرار مدافعي الزمالك لتمرير الكرات الطوليه لعدم توفر خيارات تمرير متاحه امام حامل الكره في وسط الملعب. بالاضافه كمان ان رينيه فايلر مدرب الاهلي ركز على رقابه اهم حل للاعبي الزمالك واهم مفتاح لعب وهو فرجاني ساسي، كان دايما في رقابه من لاعبي الوسط وخصوصا حمدي فتحي. وهنا حاله تانية كمان بتوضح عزل فرجاني ساسي من لاعبي الاهلي، وهنا حاله ثالثه بتوضح نفس الفكره. وهنا حالات توضيحيه للناس اللي كانت بتسال عن مركز اشرف بن شرقي وادواره في المباراه خصوصا في الشوط الاول. بن شرقي كان بيلعب مهاجم او بانه يبدل مع يوسف اوباما زي ما احنا شايفين علشان ينزل بن شرقي يربط الخطوط ويطلب الكره في المساحات الخاليه، في حين يوسف اوباما هو اللي بيملا الفراغ في الجزء الامامي في المنطقه الهجوميه. وهنا كمان حاله بتوضح بن شرقي هو اللي بينزل في الوسط علشان يطلب الكره من لاعبي الزمالك، وهنا ايضا بن شرقي هو المحطه للفريق اثناء التحولات الهجوميه. وبما ان الاهلي استطاع غلق العمق امام لاعبي الزمالك فشفنا الزمالك بيلعب كرات طوليه عديده او انه يعتمد على اللعب على الاطراف ولعب كرات عرضيه، والاثنين كانوا محتاجين لاعب ومهاجم بمواصفات مصطفى محمد في الهجوم، ولكن ميتشو بدا باشرف بن شرقي ودي كانت مشكله. مش تواجد بن شرقي، هو تواجد مصطفى محمد على الدكه اللي كان لازم ينزل على حساب يوسف اوباما او محمد ونجم ويكون اشرف بن شرقي جناح ايسر او مهاجم تاني خلف مصطفى محمد. ذلك بالرغم من اعتماد الزمالك كثيرا على الكرات العرضيه لانهم كانوا غير فعالين تماما على مرمى الاهلي خصوصا في الشوط الاول بسبب غياب مصطفى محمد. هنا لعبه شيكابالا وهنا لعبه ايضا من حمدي النقاص. ايضا الزمالك وخصوصا فرجاني ساسي وطارق حامد احتاجوا لدعم دائم من شيكابالا ويوسف اوباما وبن شرقي، ولكن ده ما تمش غير نادر جدا في الشوط الاول، لذلك الزمالك ما كانش قادر يوصل بصوره كبيره من عمق ملعب الاهلي. لكن الزمالك كان بيقدر يوصل من خلال الكرات الساقطه والطوليه خلف احمد فتحي في الجهه اليمنى للنادي الاهلي. هنا حاله اولى وهنا حاله ثانيه، حاله ثالثه، حاله رابعه، حاله خمسه حتى في الشوط الثاني، وحالة 6 وحالة 7 بتوضح نفس الفكرة. وبما ان علي معلول بيتقدم كتير هجوميا مع لاعبي الاهلي فايضا نفس المساحات كانت بتظهر خلفه وكان بيستهدفها الزمالك. هنا تمريرة من طارق حامد عند النقاص خلف معلول، وهنا حالة تانية، حالة تالتة من شيكابالا، وحاله رابعه من طارق حامد، وحاله خمسه بتوضح نفس الفكره. طب ايه الاسباب يا تكتيكانو ان الزمالك كان بيعاني جدا على المستوى الدفاعي والاهلي هجماته كتير؟ السبب الاول انه الزمالك لما كان بيتقدم من الضغط ويرجع في الارتداد الدفاعي كان بيتاخر شيكابالا ونجم لمسانده الاظهره الدفاعيه وتقليل المساحات. السبب الثاني انه فرجاني ساسي كان بيفقد الكره كتير وبالتالي الزمالك مجبر على انه يرتد دفاعيا لتغطيه المساحات، ولكن المساحات دي كان شيكابالا ونجم بطيئين جدا في الارتداد الدفاعي بالاضافه ايضا ليوسف اوباما. السبب الثالث انه الاهلي كان سريع جدا في التحول الهجومي وبيستغل المساحات اللي كان بيتركها ونجم في الجهه اليسرى امام عبد الشافي وشيكابالا في الجهه اليمنى امام حمدي النقاص. وبما ان الاهلي كان لازال متقدم 3-1 لاخر ثلث ساعه من المباراه فالزمالك كان بيحاول يهاجم بكل خطوطه، بالتالي حمدي النقاص كان بيتقدم كتير وعبد الشافي بيتقدمه كتير، ولكن لما كان الزمالك بيفقد الكوره كان الاثنين بتظهر
وراهم مساحات كتيرة جدا كان لازم يغطوها، ولكن الاهلي ما كانش بيهاجم بنفس الشراسة اللي كان بيهاجم بيها في الشوط الاول. بالمقابل الاهلي لما كان بيتعرض للضغط كان بينزل الشحات يحاول يبني الهجمة، ينزل رمضان صبحي وبالتالي بيساندوا زملائهم. هنا قفشه بينزل كمان علشان يوجد المساحة ويطلب الكرة. الشحات في وسط الملعب حمدي فتحي ورمضان صبحي واجاي، وبالتالي بيستغلوا المساحات اللي بتظهر ما بين لاعبي الزمالك بعد فشلهم في الضغط العالي او بعد فقدان الكرة في ملعب الاهلي. وهنا حالة بتوضح نفس الفكرة، 5-2 مقابل الزمالك، نفس التفوق لعدد اللاعبي الاهلي في وسط الملعب. وده بيرجع للدعم الكبير من رمضان صبحي وقفشه والشحات واجاي لثنائي الوسط حمدي فتحي وعمرو السوليه. لذلك الاهلي كان سريع جدا في تحولاته الهجوميه. والحقيقه جونيور اجاي هو نجم المباراه من دون منافس، ومش بس علشان سجل هدفين، لا كمان علشان كان بينزل لوسط الملعب ويربط مع زملائه ويطلب الكره في المساحات الخاليه، او انه كان يهرب في المساحات اللي كانت بتظهر ما بين الظهير حمدي النقاز وقلب الدفاع، او انه كان بيستلم الكرات الهوائيه علشان يكون محطه يستند عليها زملائه في الوضعيه الهجوميه، او انه كان بيهرب في المساحات ما بين ايضا الظهير الايسر عبد الشافي والونش، بالاضافه للادوار التكتيكيه والدفاعيه اللي كان بيقوم بيها. وكان دايما بيحاول يعزل فرجاني ساسي ويضغط عليه، وهنا بالفعل افتك منه الكره علشان يتحول الاهلي بعدها للهجوم. ولما نروح لتحليل الاهداف وهدف الاهلي الاول من الركله الركنيه، لاحظوا ان الزمالك كان بيدافع وقتها بمزيج ما بين دفاع المنطقه ودفاع الرجل لرجل، وهنا 5 من الزمالك ضد 5 من الاهلي. ولكن حمدي فتحي كان واقف على علامه ال 18 بجانب أونجم، وهرب من محمد أونجم علشان ينضم لخماسي الاهلي، واصبح الاهلي 6 ضد 5 على علامه الجزاء منتظرين الكره. واثناء الكره في الهواء وبتتخطى الجميع، حمدي فتحي كان اربك يوسف اوباما، وبالتالي هنا يوسف اوباما خرج بره اللعبه تماما علشان الكره تيجي على طبق من ذهب لجونيور اجاي ويسجل هدف مميز. وفي الهدف الثاني للاهلي بتظهر نفس المساحات خلف اظهره الزمالك عبد الشافي والنقاز، بعدها على طول رمضان صبحي تمريره طوليه عند حسين الشحات اللي بيراوغ حمدي النقاز بكل سهوله، وبعدها بيسجل الهدف. وفي بدايه الشوط الثاني الاهلي بيضغط بشراسه ب7 لعيبه في ملعب الزمالك، معلول ورمضان صبحي بيفتكوا الكوره من شيكابالا، وبعدها رمضان بيوصل واجاي بيهرب لداخل ال 18، في حين شيكابالا لازال على الارض بيشتكي الحكم المباراه. بعدها جونيور اجاي طلب من رمضان الكره في المساحه الخاليه ولف جسمه 360 درجه علشان يسجل هدف ثالث مميز جدا. بالرغم من نجاح الاهلي في تسجيل 3 اهداف في اول 50 دقيقه على الزمالك، الا انهم ضيعوا فرص كتيره جدا، ودي كانت اخطر 4 فرص. فرصه الشحات والمرمى خالي بعد ضغط جونيور اجاي على محمد عواد، وهنا فرصه قفشه وهو والمرمى، وهنا فرصة اجاي هو والمرمى، وهنا فرصة قفشه بعد تمريرة اجاي. شايفين رمضان صبحي خالي ولكن قفشه سدد خارج المرمى. دفاعيا الاهلي كان بيدافع بال4-4-2، وهنا زي ما احنا شايفين الالتزام الدفاعي بعد التقدم ب3 اهداف. طيب سؤالي تكتيكانو، ايه اللي حصل للاهلي بعد ما كان متقدم ب3 اهداف وفجأة لاحظنا ان الزمالك ممكن يتعادل وممكن يرجع للمباراة؟ بكل بساطة انه بعد عودة حمدي فتحي للدفاع واللعب كقلب دفاع بجانب محمد هاني، اصبح وسط الملعب بالنسبه للزمالك مرتاح تماما، لانه حسام عاشور مش بنفس جوده حمدي فتحي في الضغط على فرجاني ساسي. نقطه تانية انه لما رجع حمدي فتحي ولعب كقلب دفاع مع هاني، الاثنين مش متمرسين، بعكس لما يكون الثنائي محمود متولي وياسر ابراهيم. بالاضافه ان الاهلي لما كان بيفقد الكره في ملعب الزمالك ايضا الرباعي ما بيرجعش، مروان محسن وقفشه والشحات ورمضان، وبالتالي فكانت في مساحات كبيره في ملعب الاهلي، وده اللي هنشوفه مع بعض في الحالات التكتيكيه. وهنا الحالات اللي بتوضح تاخر الشحات وقفشه ورمضان صبحي لمساندة زملائهم بالدفاع، وبالتالي بتكون في مسافات طويله على جانبي الملعب. حاله تانية، حالة ثالثة. وفي الهدف الأول الزمالك مصطفى محمد بينطلق في المساحة الخالية اللي هتظهر خلف حمدي فتحي ومحمد هاني، وبعدها مصطفى محمد بياخد ركلة الجزاء بذكاء من محمد الشناوي. وهنا محمود علاء لحظة تسجيل ركلة الجزاء كان محمد الشناوي اختار الجهة اليسرى. وفي الهدف الثاني للزمالك مصطفى محمد بنفس الشيء بينطلق في المساحة الخالية ما بين محمد هاني وحمدي فتحي، وبعدها بتكمل الهجمة بركلة جزاء بيسجلها محمود علاء على يسار الشناوي اللي اختار الزاوية اليمنى
قبل ما يسدد محمود علاء للكرة. وبعد ما نجح الزمالك في تسجيل هدفين واصبحت النتيجة 3-2، كان خطر جدا في التحول الهجومي واستغلال المساحات اللي كانت بتظهر ما بين محمد هاني واحمد فتحي او ما بين علي معلول وحمدي. وهنا امام عاشور بيطلب الكرة من مصطفى محمد، لكن مصطفى محمد فضل يلعبها من لمسة واحدة وهو المرمى خالي، ولكن الكرة تصدى لها محمد هاني بشكل مميز. وهنا ايضا فرصة كان ممكن مصطفى محمد واشرف بن شرقي يسجلوا منها التعادل في الدقيقة 94. واخيرا الاهلي وجد بديل عبد الله السعيد، اللاعب اللي بيربط الوسط بالهجوم واللاعب الذكي اللي بيقدر يطلب الكرة في المساحات الخالية بين خطوط الخصم الدفاعية. هنا قفشه بيطلب الكرة من حسين الشحات خلف فرجاني ساسي وطارق حامد، وهنا حالة لاكمال اللعبة. هنا حالة كمان قفشه اسفل الاطراف علشان يكون خيار للتمرير لزملائه، وهنا حالة ثالثة قفشه بيمرر التمريرة المتقنة عند حسين الشحات، وهنا ايضا قفشه بينطلق على قوس ال 18 علشان يطلب الكرة لانه لاعب من نوعية. وهنا حتى في الدقيقة 92 قفشه لازال يبحث عن الكرة وبيطلبها من حسام عاشور. وبكده اكون وصلت لختام الحلقة. في النهاية بقول الف مبروك لكل جماهير ولاعبي وادارة النادي الاهلي، وهارد لك لكل مشجعي وفريق نادي الزمالك. ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو، سبسكرايب للقناة وتفعل الجرس لو كنت متابع جديد. كان معاكم احمد سيد من قناة تكتيكانو، دمتم في رعاية الله.